ولك أنا مرعوب. إيه إذا ضميتك عم خاف، بخاف لتكون هي الضمة عم تذكرك بهداك الكلب. صدقيني بموت. بنوب ولا مرة صارت، حتى ما خطر ببالي. لسا مبارح كنتي عم تشوفي قدام عيونك. تعرفي شو الحل؟ بكفي، بدي أوصه. هو بيروح على جهنم وأنا بفوت على الحبس، وأنت عيشي مرتاحة بأوصه، بتنتهي هي القصة. لا تجن طاهر، أوعك تعمل هيك. اصحك اصحك تعمل هيك شي. انت مو مجرم طاهر، عم تفهم؟ طيب خلص، عم بفهم عليكي. تمام فهمت. يلا يلا انت فوتي على البيت. طاهر نفسي. يلا.